مرحبا. في عندي بهذا الفيديو أكثر من نقطة بدي أحكي عنهم، وخلينا نجيب كرسي لأنه ما راح ضل واقف هيك طول الفيديو. النقاط هن كالتالي: إنه حاليا في عندي شوية وقت، فحابب أغير شوي بحياتي. 4 نقاط أساسيات، واللي هن تدريب. حاسس جسمي بآخر فترة مانو الشكل اللي أنا بدي إياه، بدي أحسن شوي منه. تاني شغلة هي إني أتعلم لغة، شو ما كانت اللغة، بس أنا اخترت إسباني لسبب واحد، واللي هو إنه أنا أخذت إسباني زمان من 2 تقريبا، كان أرفع معدلي مشان أدخل بالجامعة، وقصة طويلة ممكن نحكيها بعدين. فهختار اللغة الإسبانية أتعلم منها يوميا حوالي 5 كلمات 10 كلمات. لا أنا عندي كلمات بسيطة، ولكن بدي أحاول أرتب جمل، حاول أطور حالي أكثر. الشغلة الثالثة وهي إني ألتزم بالصلاة بشكل دقيق، ما عاد أجل. بتعرفوا أحيانا الواحد بيجمع صلاة مع صلاة تانية، فعم حاول أو بدي أحاول أكثر إني ألتزم كل صلاة بوقتها. وبالإضافة لهذا الشيء إنه بدي يكون عندي وقت مخصص لتفسير القرآن الكريم، يعني إني أقرأ مثلا يوميا 5 صفحات خلينا نقول، وفسر الآيات شو معناتها حرفيا، لأنه على طول لما بقرأ القرآن بقرأ آية فبحس ماني فهمان معناتها، بس مع هيك بكمل بدون ما أفهم معناتها. وكتير كان يصير معي هذا الشيء، وما بعرف ليش، غباء مني، قلة مروة، ما بعرف شو السبب الحقيقي اللي ما كان يخليني إني أدور على معناتها أو أدور على الشرح، شو المقصد منها. أحيانا بتبين الآية غريبة بالنسبة لنا، لأنه نحن ما عندنا القدرة الكافية لتفسير القرآن بشكل صحيح، فلازم ندور ونشوف الحكي المضبوط، ما نفسر على كيفنا. فاحيانا بتجيني هذا الشعور انه بقرا ايه ما بفهم معناتها، بحس حالي عم فسرها لحالي بشكل خاطئ، بس مع هيك ما كنت ادور. حاليا بدي اصير ادور، افهم الموضوع اكثر، اتعمق شوي اكثر، بحيث اني افهم شو عم بقرا على الاقل. مو معقول اني انا خاتم القران كذا مره وحاليا بتمر معي ايه وانا ماني عارفان شو معناتها. فهدول 3 نقاط اساسيات بدنا نهتم فيهم. وفي نقطة رابعة يلي كانت هي اني كان في نقطة رابعة فكرة كان بدي التزم فيها، بس شو كانت؟ تذكرتها، وهي قراءة الكتب. قراءة الكتب أنا من زمان بقرأ كتب، بس بقرأ بقطع، بقرأ حسب مزاجي، يعني مزاجي يعني حسب الوقت الفاضي، حسب الكتاب اللي عم بقرأه، إذا كان مسلي بشد ما بشد وإلى آخره. فبدي أقرأ، بدي أرجع أقرأ، لأنه أنا كنت مبلش بكتاب اسمه الكائن الذي لا تحتمل خفته. كتاب ظريف لميلان كونديرا، من يمكن 200 صفحة أكثر شوي، يمكن كأنه 250 صفحة. فأنا قارئ أول 100 صفحة، تاركه صار لي زمان حوالي يمكن 3 أسابيع 4 أسابيع. كنت أقرأ منه هيك كل أسبوع صفحتين 3 يعني، فصار له معي الكتاب أعتقد شي 3 4 شهور. فبدي أرجع أقرأ الكتب، خلينا نقول متوسط أسبوعيا كتاب، إذا يعني كانت الأمور مشيت مثل ما أنا مخطط لها. وطبعا كل اسبوع بخبركم على الكتاب اللي قراته، بخبركم عن اهم الشغلات او اهم القراءات والتفسيرات اللي انا فاجأتني او اللي انا ما كنت بعرفها وتفاجأت بعدين لما عرفتها. حبرجيكم كيف عم يتطور جسمي بالتدريب. طبعا بدي اعمل برنامج غذائي، بدي التزم فيه تدريبات معينه، طبعا هذا كله بالبيت. حاستخدم الذكاء الاصطناعي، هاي الشغله ما ذكرت لكم اياها باول الفيديو. التحدي هو انه انا بس حاستخدم الذكاء الاصطناعي بهدول الشغلات، يعني حاستخدم بتعلم اللغة ولا التدريب والتفسير وحتى قراءة الكتب. بدي اتناقش بالكتاب بعدين بس خلصه، او بالاقتباسات اللي بتعجبني من الكتاب، بالقصص اللي بتمر بالكتاب بدي اتناقش فيها مع الذكاء الاصطناعي. فهيك انا بكون استخدمت الذكاء الاصطناعي حرفيا لطور حياتي. هذا الهدف. بوصل ما بوصل ما بعرف، هذا الشيء بدنا نشوفه بالاسابيع الجاي. كل اسبوع في عندنا فيديو بتشوفوا اذا في تطور عم يصير ولا ما في تطور عم يصير. بهذا الفيديو في شيء ثاني كمان حابب اني صوره، هو جسمي حاليا، لانه بدي اشوف جسمي كيف حاليا، ومثلا بعد شهر كيف بده يصير، شو الشيء التغيير اللي عم يصير عليه. وانتم بتعليقاتكم بتخبروني اذا في تحسن ولا الموضوع ما بيستاهل اني اكمل فيه. فيعني حسب تعليقاتكم، اذا كانت مشجعه، اذا كنت انا عن جد عم شوف نتائج كمان، فبالنهايه هذا الشيء ايجابي. حتى لو ما شفت النتائج اللي انا راسمها، فاكيد حاوصل لشيء افضل مما انا عليه حاليا، اكيد ما راح يكون اسوء. خلينا نروح ونشوف جسمي حاليا وبعدين بنختم هذا الفيديو. هاخذكم معي. طبعا انا ساكن بسكن جامعي بالسويد،
معرفتكم عن حالي، يعني اسمي علي، سكن جامعي صغير مثل ما شايفين تخت، مكان ما بدرس هون غراضي تبع المطبخ، فمكان صغير بسيط يعني مناسب لطالب جامعي، ما بدي أكثر من هيك. هون عندي غرفة المكان اللي بدي فيه أواعي، فهون حنشوف كيف حاليا هذا شكلي، هي جسمي. اعتقد جسمي ما سيء، يعني انا عندي مثل ما شايفين هون في دهون، خلينا نشوف. طيب هيك، فمثل ما شايفين جسمي ما سيء بشكل كبير، ولكن مثل ما شايفين هي طبقة الدهون اللي هون، ما بعرف قديش وزنها، يمكن كيلو كيليين. اعتقد هون في عندي دهون وهون شوي، فهذا كله ححاول يعني خلينا نقول خففه، حسن من منظر شكلي. في عندي شوية عضل خفيف اعتقد هون بالايدين، ممكن بالكتاف، ما بعرف، الناس اللي بتفهم اكثر بالرياضة هي ادرى مني، ولكن هذا الشيء اللي انا حاسس فيه، يعني اللي عم بقدر دسه حاليا. فهذا الشيء اللي بدنا نغيره، شايفين هون دهون، فهذا كله ان شاء الله بده يخف بمساعدة الذكاء الصناعي وشغلة اساسية اللي هي الالتزام. وبس هذا هو اللي حابب اقوله بهذا الفيديو، ما رح طول الفيديو اكثر من هيك. فان شاء الله اني التزم، اقدر اوصل للشيء اللي بدي اياه، ونشوف النتائج مع بعض. طبعا انا هذا الفيديو مثل ما شايفين عشوائي جدا، ما في اي تثبيطات، اضاءة سيئة، كله سيء، بس عم حاول اني ما اجل الموضوع، لانه على طول كانت الفكرة براسي بقول يلا اوكي بكره، الاسبوع الجاي بعملها، الشهر الجاي بعملها، وعلى طول باجل وباجل، عم بستنى التاريخ المناسب، الوقت المناسب اللي بحياته ما رح يجي وبحياته ما رح بلش. فلهيك قلت خليني افتح الكاميرا، صور، اللي بده يصير بيصير، بنشر الفيديو وبلتزم. هيك ساعتها بيكون عندي حافز الالتزام لحتى اصور الفيديو الجاي الاسبوع الجاي وشوف شو عم يتغير. اذا ضليتني عم اقول الاسبوع الجاي بدي اصور، يلا بعدين ببلش، لحتى اجيب اضاءة، لحتى اجيب كاميرا، لحتى اجيب جوال جديد، عدة وقصص يعني بدها تاخذ الامور يمكن سنة، واخر شيء ما راح اصور، لانه حيروح الشغف تبعي، حتروح الفكرة، ووزني كان حيكون صار اضعاف مما عليه هلا، فكان حيكون الموضوع ممل جدا بالنسبة لي من جهة، ومن جهة ثانية حكون فاقد الامل للتغيير. اكتبوا لي تعليقاتكم تحت على هذا اول فيديو، بتمنى انكم تتابعوني وتشوفوا التغيير اللي بده يصير. سلامات.